خطفت بطلة أولمبية أمريكية. هي حامل وشاركت وبطلة أولمبية الآن، وبطلة أولمبية سابقة وبطلة أولمبية ما زالت، يعني تمتلك العديد من الميداليات. شاركت في يعني في ولاية أريزونا في هذه كما نشاهد في هذه الصورة. حامل يعني بالشهر السادس، هذا مش السادس. يعني تعتبر حدث جميل. داليا تضحك. يعني جرير سادس خامس. انا هو يقيم، استغربت صراحه على اساس ان جرير يقيم بالشكل، يعني مبدئيا لانه بتعرف يعني دكتور ما شاء الله. لا بمرحله من المراحل حجم البطن بيكون واضح، بس احنا مش موضوع صدد القضيه طبيه. انجاز رائع بدات تنتشر على مواقع التواصل الاجتماعي. لما نتحدث عنها دانا يعني هي اساسا لديها انجاز تاريخي في اولمبياد لندن الرياضيه سابقا، وايضا لا ما زالت لسه يعني هي حامل وتشارك اكيد لسه يعني يا جرير. وشاركت أيضا في ريو، أولمبياد ريو، وحصدت 3 ميداليات ملونة، ذهبية فضية وبرونزية. شيء جميل أن يعني الرياضة تسلط الأضواء عليها تحديدا الآن أحمد، لأنها تشارك ما زالت تشارك في منافسات، ولكن مثل هذه الظواهر الآن باتت منتشرة بكثرة على مواقع التواصل الاجتماعي. هناك الكثير من النساء ممن حتى يقوم برفع الأثقال ليس فقط سباحة وإلى ذلك. تعرف من المعلومات المغلوطة كمان أحمد إنه يعني النساء إنه بعد فترة معينة أو خلال أشهر معينة، بتعرف لكل شهر له خصوصيته في فترة الحمل، ولكن مع تقدم الحمل هناك أشهر على المرأة أن تتحرك حتى لو حملت أثقالا، حتى كل هذا يساعد في عملية ولادة طبيعية أسهل. بعض الأحيان يكون لديها قوة وطاقة زائدة، وبالتالي جميل أن تستثمرها في الرياضة. ربما هذه أيضا دعوة لكي نقول بأن المرأة الحامل تستطيع أن تمارس حياتها. صحيح، ولكن هنا لسبب هي تشارك وتستمر في المشاركة والمنافسة لأنها تسعى للمشاركة في أولمبياد طوكيو 2020. فالاستمرارية تسهل لها العملية في مواصلة، يعني تمشي على نفس النسق الذي تتمرن به باحترافية في رياضة السباحة للمشاركة في أولمبياد طوكيو.